مشروع الطاقة الشمسية حيوفرنا وقت أكثر وجهد أقل، وحتزيد نسبة الإنتاج عنا. وأنا من اليوم صار عندي الخبرة الكافية لأشتغل بمجال الطاقة الشمسية. وحيصير عندي وقت أكثر لأقضيه مع عائلتي وأولادي، لأنه كمان هن بحاجة لإلي. حلمنا نفتح مطعم تراثي بمحمية راس العين الطبيعية لتوفير فرص عمل أكثر.